عليكم. الله يسلمك يما، على والله راسنا، على العظيم. راسنا، على راسنا. أنت كل مشكلة ما عندي. ان شاء الله، ان شاء الله إن شاء بالصحة الله. وان شاء الله طولة العمر والصحة والسلامة. وين على انور. يوصل سلام. بوسيا. انور إلك. وعلى المدير مالكم وعلى كل. ان شاء الله يوصل سلامك للدكتور إن شاء عون الله. ايضا، شكرا لك. هاي فيك عيني. الله يسلمك، الله يسلمك يما. حبك حبك حبك، يلا. الله يسلمك يما، الله يسلمك. السلام عليكم، انا اسمي نوره، اسمي نوره. نعم. من السيديه. الله يسلمك. وانا عندي موهبة واريد اغني. موهبة؟ موهبة غناء؟ دمع بعيون اهل لو الما نحكي كلام هواية عندي والما نشكي، قعدنا هنا وهنا بكينا دموعنا ويا هلو حيد يا يمه، ومن اخذتي كلام هواية عندي والما نحكي، كلام هواية عندي والما نحكي، دمع وبيا دمع من عين صبي، كلام هواية عندي. وانا عندي موهبة واريد اغني. موهبة؟ موهبة؟ موهبة غناء؟ يلا. هذا الرقم. دمع. شنو معنى كلمة كوما؟ كوما هي شنو هي؟ هي الحياة، استقرار، الأمان، يعني كل هذا حياتنا احنا. احنا كل شيء ما نريد بس بالحياة الأمان. هي كل هذا حياتنا احنا. انا عايز جملة مفيدة، قول لي.